اسقاط النظام. الشعب يريد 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 اسقاط الاحزاب. الشعب يريد اسقاط الاحزاب. نريد العراق يرجع، من كنا نريد وطن نعنيها، لان وطن صدق ما عندنا. وطن صدق ما عندنا، وطن ضايع، لا زراعة لا صناعة لا تجارة لا سياحة لا كرامة لا هيبة. يا يجيك يكفخ بيك اشتياق واحنا ساكتين. ومع الاسف، مع الاسف بعض بالقوات الامنية يباوع ويتفرج. المن دربنا الجيش، ولو السلاح الجابه حزب الدعوة من روسيا كله سلاح مضروب وصفقه فساد. نعم دمرونا لحد ما طب داعش طيارة ما عندنا، طلعت الطيارات مال سوخوي الباقتها لايران، رجعوهن لنا على ابو هاي الصفقة يابا. شاع السوداني شاع السوداني شاع السوداني شاع السوداني. حكومة مستقلة، شوف حكومة مستقلة. طبعا حكومة المحاصصة مرفوضة رفضا قاطعا من الشارع العراقي. أنا بس أحب أوجه لهم رسالة، أقول لهم العراقيين كليتهم رافضيكم، والدليل على أنه الانتخابات كانت انتخابات لكم يعني صفر، أنتم ما موجودين ولا لكم وجود بحياة كل عراقي، مجرد أنتم تابعين للدول والذيول مالتكم هي اللي انتخبتكم ووصلتكم. أما احنا كشعب عراقي حر وعريق يريد يعيش، يريد الحياة، يريد السلام، يريد الوطن، احنا الشعب نريد الوطن. كافي عاد، ملينا من عندكم، ما نريدكم، اخجلوا على نفسكم، استحوا. احنا الشعب دا نقول لكم ما نريدكم، انتم اجيتوا نصبتوا نفسكم على الشعب. منو نصبكم؟ نصبتكم الدول، نصبتكم ايران. احنا ما نريدكم، على شنو نريدكم؟ شباب عاطل عن العمل، البنية التحتية متدمرة، مستشفيات ماكو، مدارس ماكو، اهلكتوا البلد، اهلكتوا الشباب، اهلكتوا الشعب كليته باكمله. الله لا يوفقكم ان شاء الله بحق الحبيب محمد. بس أقول لكم صدام حسين 35 سنة ما بقى، انتم زائلون إلى مزبلة التاريخ. صدام حسين أغلب الشعب هسه دا يترحم له، بس انتم ما حد راح يترحم لكم، راح يلعنكم الله والوطن والشعب العراقي، وانتم إلى مزبلة التاريخ. ما راح تفيدكم الفلوس والمليارات اللي أخذتوها. المهم الشعب باقي بكرامته، ونياله اللي يبات وينام على مخدته وهو مظلوم مو ظالم، بس انتم ظالمين، واحنا على يقين انه ما راح تنامون ليلكم ولا الفلوس راح تسوي لكم شيء، عساها بحظها وببختها. اختها ان شاء الله. هاي اليوم ذكرى أليمة على كل العراقيين، اليوم ذكرى التشرين، اجينا نجدد العهد لرفض هاي الحكومة اللي صار 19 سنة من فساد وسرقات وتبعية، اليوم لا تقل شأنا عن اللي الحكومات اللي نصبوها قبل. اليوم سمسرت وبيع وزارات وغيرها وغيرها ومحاصصة، اليوم احنا رافضيها جملة وتفصيلا. حكومة الإطار وإذا أي حكومة أنجبتها المحاصصة احنا رافضيها، وهذه الحكومات المتتالية من فساد ودمار رافضيها جميعها. طبعا واهم من يتصور أو يتوقع بأن ثورة تشرين تنتهي أو تضمحل. ثورة تشرين تتجدد مع كل إخفاق حكومي وتتجدد مع كل فشل حكومي. ثورة تشرين مستمرة بعطائها وبشهدائها التي سقطت وهي تطالب عن يعني مطالب كثيرة. الآن احنا بدنا نستذكر يوم 25 من تشرين الأول عام 2019، وهي نفس المطالب التي سقط الشهداء والجرحى من أجلها. نطالب بحكومة بعيدة عن التوافق والتحاصص، ونبحث عن كشف قتلة المتظاهرين. اليوم طبعا مظاهرة هي تعيد للأذهان ما خرج في 2019 المتظاهرين الأحرار اللي تم قمعهم، وبالتالي كانوا يطالبون بأن يتم اختيار شخصيات مستقلة بعيدا عن المحاصصة، لكن اليوم للأسف لا زالت هذه الطبقة السياسية تعتمد على المحاصصة لا اعتمادها على الكفاءات واختيار شخصيات مستقلة، وبالتالي اليوم الرفض الشعبي للمحاصصة والرفض الشعبي لما نراه من تدوير النفايات، يعني نفس الوجوه للأسف من 2003 إلى هذا اليوم لن تستطيع هذه الوجوه إنقاذ البلد، لن تستطيع توفير الخدمات، لن تستطيع اليوم التقدم نحو خطوات حقيقية تخدم المواطن العراقي. بالتالي اليوم هذه المشاكل وهذه التراكمات أصبحت متراكمة في المجتمع العراقي، ومنها الفساد المالي والإداري، وكل هذا بسبب الطبقة السياسية. بالتالي اليوم المتظاهرين المواطنين في كل المحافظات العراقية يعبرون عن رفضهم طبعا للمحاصصة ولتقسيم المناصب، وأن تكون هناك اختيار لشخصيات مستقلة، شخصيات تتمتع بإرادة شعبية حقيقية، لا تتمتع بإرادة الأحزاب وتعود للمربع الأول هو المحاصصة، وما أنجب عن الشعب العراقي الرفض والاستنكار لما يحصل من تقسيم المناصب وبيع الوزارات في المزاد. اليوم الوزارات صعد سعرها للأسف في ظل اليوم نلاحظ في ظل القتل، في ظل الخطف وتكميم الأصوات الحرة، المطالبة بعدم المحاصصة ومحاسبة الفاسدين. اليوم الذكرى الثالثة لانتفاضة تشرين، اليوم ذكرى استشهاد كوكبة من شباب تشرين. فاليوم مظاهرتنا هي مظاهرة سلمية، مظاهرة سلمية وستبقى سلمية. إن شاء الله التغيير يكون في صناديق اقتراع. نطالب بالقوى السياسية التشرينية أنه تكون تتوحد وتصير كتلة واحدة حتى ينزلون القوة بالانتخابات المقبلة، وأن هذه الحكومة المقبلة التي سوف تتشكل لا نؤمن بها لأنها على المحاصصة والتوافقية ماشية، وحنرفض رفضا قاطعا المحاصصة المحاصصة المحاصصة. نطالب بحكومة عراقية مستقلة، استقلال تام من الأحزاب. نحن كنا ننتظر للسياسيين أن يبدلون خططهم، وكنا ننتظر الشعب جوعان، والشعب هسه الآن مثل التنور يفور. خافوا من سطوة الشعب، خافوا الشعب ليطب لبيوتكم ويسحلكم. اليوم تتعاركون على المناصب. وعلى الحصص. ترى الشعب مو نايم، مو مستغفل. انتم تقودكم اربع دول، ندري كل زين، ايران وامريكا وبريطانيا وفرنسا، نعرف. بس الشعب اعلى سطوة بالعالم، هو الشعب، هو الدستور، هو الوطن، هو العراق. ارجعوا الى غيظكم، ارجعوا شوفوا الشعب، متطلبات الشعب، ارجعوا الى ما انتم مو مسلمين، انتم ما عندكم ضمير، انتم ما عندكم اخلاق، انتم ما عندكم وجدان، انتم من يا مله. راح اقول لكم اياها رسالة لكم: الزعل من يختار يدور على غيظه، والجرح من ينلجم بضده الباقي جروحه، والعاشق ارض الوطن ما ينتبه لجروحه، والعراق علم اذا رفرف المطر ابدا فلا يلوحه، والعاشق ارض الوطن ما ينتبه لجروحه، والسيف الباقي بالغمود لازم يزنجر حتى لو تحط روحك بروحه. هالو تمطر دان انطبي، هالو تمطر دان. على كيفكم يا الشعب، انتم امناء على الشعب، مو لصوص، مو حرامية. لو تتعاركون عن المنصب النفط على وزارة الداخلية، ما عيب عليكم. الفائز توخرونه والفاشل تجيبونهم. هذا برلمان غير شرعي، واحنا نرفض السوداني مال ابوه معدوم كذب، ابوه بالعماره انسحق ببايسكل. اسال اهل العمارة، سحقه طبيب. وين عدم بحزب الدعوة هالكذب هذا؟ لا تكذبون على الشعب، الشعب واعي، شعب يعرف الصغيرة والكبيرة. بكتوا، سرقتوا، نهبتوا، كافي كافي عاد، بس عاد يا زعاد. السلام عليكم، انا الشاب مؤمل الانام بالشارع. كنت بدار الايتام 18 سنة وطلعوني، صار 5 سنين ابات في الشارع. ومو بس انا، هواي ناس، هواي ناس انحرفت، هواي ناس هسه لحد انا عندي 3 تجار كريستال، ليش اصير نفسهم؟ كانوا بالدار يعلمونا على شلون اقول لك، على ابو الايتام، على ابو الايتام. ليش ذول الحكومة ما يسوون نفسه؟ ليش ما يرعوني؟ ليش ما يلقوني ماوى؟ ليش ما يشوفوني؟ 1000 مرة ناشدت، 1000 مرة حكيت، و1000 مرة قلت. بعد شو احكي؟ انتحرت لا فات. نص جماعتنا انتحروا، نصهم راحوا ويا داعش، نصهم ماتوا، نصهم بالسجن. شنو الفائدة؟ شنو الفائدة؟ احنا شنو ذنبنا؟ إن ذنب الله وكيله انا بيحكاي، ثق بالحسين لو ما اكثر. انا بيحكاي، كنت سابقا ابيع مي، ابيع شاي وين؟ بالكرادة داخل. ابو الدورية البارحة ما هدنا اذا ما اخذ من 10,000 بجيبي، وظليت بدون اكل، ولا فد يوم رحت لابو مطعم قلت له اعطيني جوعان. حسرة علي اللقمة اكلها. زين ليش انا اصير؟ ليش انحرف؟ ليش اروح ابوك؟ ليش امشي بدرب الكريستال؟ رحموني؟ لا جنسية عندي، لا الدنيا عندي. حتى بعد عجز السان من احكي، تعبت. طبعا هذه اليوم ذكرى لانتفاضة تشرين 25/10، الخزي والعار للقتلة، الرحمة والخلود لشهداء تشرين، والشفاء العاجل لجرحان. حقيقة الأمر هذه اليوم ذكرى أليمة على كل الشعب العراقي، 800 شهيد، 25,000 معاق. اليوم المحاكم الجنائية الدولية لم تعمل شيء، القضاء العراقي لم يعمل شيء، حقوق الإنسان لم تعمل شيء مع الشعب العراقي. لمن المشتكى؟ لمن المشتكى؟ لا عندنا قائد وطني ويحسم الأمر من الجيش، لا عندنا قائد أو وزير في الداخلية ويحسم الأمور. هنا مجرد من ساعة، طبعا خلينا نحكي بصريح العبارة، من ساعة منعوا الكاميرات الظهر، أنا كنت أنام من الساعة 9 الصبح، منعوا الكاميرات ومنعوا الإعلام، وهناك ضرب بالعصي والهربات وغيرها، أنواع السب والشتم. يعني اليوم هسه لا تلقى لك إسعاف، يعني ما الإعلام استوى يلا دخل الساعة التحرير. ليش يعني هذا الظلم؟ يعني احنا اليوم يقولون، اشوف الشعب العراقي يتساءل، واحد يقول للثاني، يقول له اليوم محمد السوداني، اخي العزيز لا تتفاجئون، يعني اليوم هو اصبع من كف حزب الدعوة او اصبع من كف المالكي. انا شغير اليوم اريد افصل له قميص اجيبه على قد لو كبير، هو افصله على قدهم، يعني الكاظم ولا الغيرة ولا الغيرة، هم هذول اتباع الاحزاب. احنا نريد اليوم طلباتنا، كشفت قتلة المتظاهرين، إعادة النظر بالدستور، تشغيل المعامل. اليوم نريد نفتح لنا معمل مصنع ما نقدر. شاب يريد يطالب بحقه ما نقدر. ليش؟ بسبب المحسوبيه والمنسوبيه. كل من هسه ليش هو تعطيل الكابينه الوزارية؟ بسبب جماعة الاطار يردون 4 وزارات، والمالكي يريد 4 وزارات، والباقين الجماعة انسحبوا يردون هم وزارات، والكردي يريد والسنة يريد. اذا الفقير ماذا يريد؟ الفقير رعاية اجتماعية ما عنده، والفقير هم من ايده بالانتخابات يروح يبلل اصبعه ومكيف، يرجع خذلان، وبالتالي يطلع من الرابح الاحزاب الاسلامية الفاشلة. اليوم 25/10 وهاي احنا صار لنا 3 سنين ونرفض هاي الحكومة، ونرفض حكومة الاطار، ونرفض اي واحد يمس بشبابنا ويمس بالشعب، ونطلب من هاي الحكومة ونطلب من القضاء بانه يطلعونا دماء الشباب اللي راحت بتشرين، لان مع الاسف عليكم. اليوم خرجنا في ساحة التحرير مطالبين بمحاسبه الفاسدين القتلة التي قتلوا الشعب العراقي من منذ 2003 الى هذا يومنا. مطلبنا الاول والاخير محمد هشاع السوداني مرفوض عن بكرة أبيه باسم الشعب. 2، حل مجلس البرلمان كله لأن هو سبب خراب الشعب العراقي. 3، تغيير القضاء الفاسد التي جاء على دبابة المحتل. هذا بلدنا، هذا وطننا، دخلاء وغرباء احتلوه. شنو ذنبنا؟ ندفع ثمن اخوتنا شهداء، اولاد اخواتنا شهداء، اولادي خارج العراق خفت عليهم، تعرضوا لحوادث خطره. شنو ذنبي؟ هم بجانب وانا بجانب، واللي الي ما بين مقبره النجف وكربلاء يقعدون يزايدون بدمانا، مالكيها ونجفيها وثيل والخنجر وشعيط ومعيط ومحقان. باعوا بلدنا خرده، لعنة الله على كل من اتى بيهم، لعنة الله عليهم من لا يوم يبعثون. هذا بلدنا، هذا وطننا. من انتم؟ ما عندكم اي انتباه على البلد، لو عندكم ذرة غيرة وذرة شرف تحسون بآلام هاي الناس. احنا بلد الخير، ناس تاكل من القمامة، حتى قبورنا قمتوا تبيعونا اياها 20 متر 25 متر، حتى الشهيد اللي تدفنه بيعوا له القاع. لك من اي بشر انتم؟ شنو الانسانية؟ والله الانسانية يعني تستحي منكم، قصيفه عليكم وعلى فصلكم انه انتم الانسانية. يا سفله يا قذرين. أنا محمد الشياع السوداني على راسي، وراح أرفع المزايدة وزارة وزارة. أولا وزارة النفط، عمور بيش تريدها؟ 56. عمار الحكيم 150. أنا أدفع 56. 150. أبو طيبة، أبو طيبة التابع للدعوة يقول مالتي شو تدفعون هي إلي؟ عمار الحكيم ايش قاعد تدفع؟ وصلت 200 مليار. بالعافية عليك عموري، اخذ 20. فد هوسه هوسه، فد هوسه العمار، العمار اللعين، فد هوسه العمار اللعين. يا عمار يا زبالة، يا قائد النشاله، يا عمار يا زبالة، يا قائد النشاله، يا عمار يا زبالة، يا عمار يا زبالة، يا قائد، يا عمار يا قائد، يا عمار يا زبالة. شبابنا، شباب ساحة التحرير الأحرار، من يوم 1/10 بعد 1/10 رحنا للزيارة، اجينا يوم 24 نصبنا خيمتنا الأولى هنا بساحة التحرير. ما شاء الله. يوم 25 أول شهيد سقط على الجسر هو الشهيد أحمد كريم الحلفي، وثاني شهيد هو علي كريم الفرطوسي اللي ضربوه بدخانية براسه على الجسر. فاحنا نقول لهم من هذا المكان، انتم اللي هسه جاي تحكمون حكومة القناص، حكومة إيران، حكومة الدخانيات، مرفوضين من قبل الشعب العراقي الأحرار اللي ما منتمين لا الحزب ولا الميليشيا. فمن هذا المكان نقول احنا حكومة إيران مرفوضة، فنقول الشعب يريد إسقاط النظام، الشعب يريد إسقاط النظام. أما بالنسبة اللي باعوا ضميرهم وباعوا دماء الشهداء وتسلقوا على دمائنا وتضحياتنا، اللي شكلوا حراكات الناشطين، اللي باعوا الثورة بثمن بخس، انت متظاهر ادري بيك انت انسان عادي وما تملك كل شيء، منين لك انت مليار تفتح مكتب وتصرف عليه؟ منين لك حماية؟ منين لك سيارات؟ منين لك حماية وسيارات واسلحة؟ انت اجيت بطرق القميص، انت خيمة ما حافظت عليها. اليوم احنا رسالتنا راح نغيرها من الحكومة للشعب العراقي، نقول بسبب التظاهرات المدارس كرفانية، المدارس طينية، المدارس بدون سقوف، لا رحلات، لا كتب، لا قرطاسية، كلها بسبب التظاهرات. قبل التظاهرات قبل 1/10/2019 كانت المدارس كلها على اللمس، مدارس مكيفة، يعني الشعب العراقي شو وقت تحس؟ اليوم قطعوا الماء عن الفلاح، زراعة ماكو، اقتصاد منهار، لوين يظل البلد بدون حقوق؟ الشعب نايم على الفقر ماله، ايش وقت يعني يدورون عصا موسى من دولة الشعب، من هذا الشعب يدور. احنا باسم شباب تشرين، باسم العراق، نطالب من الشعب العراقي ان يصحى الى حقوق عليه ان ياخذها. حضرنا لاحياء الذكرى 25 من تشرين، حيث مضى على تظاهراتنا او احتجاجاتنا السلمية ما يقرب 4 سنوات. جئنا لنقول للفاسدين اننا باقون في الساحات، اننا سنزعجكم بحضورنا هذا، سنؤرقكم بوجودنا هذا. نحن باقون على العهد وفاء لدماء شهدائنا الذين سقطوا في هذه الساحات المقدسة، حيث كنت شاهدا على هذا كوني أحد المتظاهرين في 1/10/2019 في ساحة التحرير. نحن الوطنيون وأنتم المقربون للأجنبي، نحن محبو الوطن وأنتم من تتهافتون على بيوت وسفارات الأجانب. نحن الذين سنضحي وسندافع عن الوطن. لم يبقى من عمرنا شيء، فقد انتهى جيل وأنتم تحكمون منذ 18 سنة ولم نرى منكم خيرا. نرفض هذه الحكومة المحاصصتية التبعية، ونرفض هذا البرلمان. نطالب ببرلمان جديد، نطالب هيئة الأمم المتحدة، ونطالب أمريكا اللي جبتوا ذولا من النفايات جبتوهم، نطالب أمريكا بتغيير هؤلاء السياسيين، لا يخافون، لا يستحون، لا يخجلون، علنا سرقة. أصبحت الوزراء بالمزاد. وين صرنا بيا دولة؟ هذا العراق، هذا العراق العظيم، هذا العراق ذو الحضارات، الشطوط ناشفة. المالك يطلع يصرح يقول تتباكون على المي، إذا أنت قاطع المي، أنت ايش قد حاقد على العراقيين، أنت ايش قد تكره العراقيين، إذا ايش عندك باقي هنا؟ ايش عندك باقي هنا؟ ارحل ارحل، ترى الشعب يطب لك للبيت، خاف جايب لك كم ميليشيا وذولا القوة هاي الحشد الشعبي اللي على السواتر نخليهم على العقال، واللي ذولا اللوقية يحمون الفاسدين. تبا لكم، تبا لكم الله، تبا لكم. انتم من ايام الله ذليتوا الشعب، لا تربية، لا صحة، لا مي، لا زراعة. كافي ايران تلعب بينا، كافي ايران، كافي ايران. ما نريد ايران ولا امريكا ولا بريطانيا ولا اسرائيل. احنا شعب حر، احنا ما تعرفون العراقيين شنو؟ والله يطبون لبيوتكم، والله يطبون لبيوتكم. ثقوا، خاف هسه يريدوا يشوفون الامر شو يصير وما حد طالع. ترى يجي يوم التنور يفور، تصيرون عجين وتنخبزون به. هاي وقفه مال يوم 25 استذكار ثورة تشرين المجيدة، ثورة باقية بالعقول وبالفكر. الفكر مالنا هو اقوى، شبابنا الصغار هسه كبروا ووعوا بان ثورة تشرين تحتاج رجال عنيدين. لان هاي الحكومة زمرة فاسدة وتبقى احتلت العراق باعتبار هذا احتلال امريكي ايراني صار له حوالي 20 سنة، بس ما يستمر ان شاء الله بجهود شبابنا، والعراق باقي برجاله. وهاي ما يخوفونا بجيش وما جيش، هاي كلها تتفتت قدام وقوف صمود شبابنا. العراق بخير هواية، والعراق يستحق شابه او الرجل المسن ان يكون عنده راتب، ان يوفرون كل مستلزمات الحياة الطبيعية الى هذا الشعب، لان الكلفة هسه حاليا العراق يصدر 5 ملايين برميل، حوالي 12 مليار دولار بالشهر داخل جيوبهم، وفسادهم واضح، هم جاي يطلعون الفساد بديهم، جاي يقولون 2 مليار و3 مليارات، يا 2 مليار حوالي 500 600 مليار او اكثر، بالالاف التريليونات سرقوها. هاي المليارين زلاطه بالنسبة لهاي الفلوس اللي باقوها المالكي والعبادي واياد علاوي والجعفري وكل واحد تسلط على هذا رقاب هذا الشعب، كلهم مجرمين وكلهم فاسدين، وما نعطيهم لا دنيا ولا اخره بان هذا العراق يصير بيديهم حرامات، وهذا الشعب يبقى صامد، وشبابنا تبقى اليوم وباكر وبعد شهر نموت احنا يجون غيرنا، لان الظلم ما يستمر، هذا ظلم وهم مستبدين بالقوة العسكرية مالتهم، بس ما يدرون ثورة الشعب والله يسحلهم من بيوتهم، خاف خليهم شط وخليهم جسور مغلقة ومحصنين بالاف ملايين من المرتزقة، هذول ما يعتبرون جيش، اللي يحمينا فاسد هو فاسد، هذول صاعدين على رقابنا بهذول الناس الطغاة اللي هم جوا ايديهم ينطي مليونين ويشتريه ويبيع العراقي برخص التراب. احنا عندنا شهداء ثورة تشرين بها حوالي 700 شهيد و5000 معاق، حوالي 30,000 جريح، هذول حوبتهم بارقام هذول، اليوم وباكر وبعد سنة نطالب بقتله المتظاهرين. عاش العراق. طبعا احنا اليوم عندنا ذكرى سلمية طبعا، والشارع قدامك والساحه قدامك، وصار بين الشغب وبين الشباب، وان شاء الله احنا عندنا مطلب واحد، مطلبنا مطلب واحد، هو تغيير هاي الحكومة الفاسدة. حكومة صح، احنا ما جايين على شخص محمد شياع السوداني، احنا جايين نغير حكومة، الشعب يريد اسقاط النظام. والنساء موجودات، لا بالعكس عندها دور المراة. اليوم من ساحة التحرير انطلاق جماهير العراق وشبابه وثوار تشرين في ساحة التحرير. نحن منذ 3 سنوات من تاريخ 1/10 و25/10/2019 ولحد اليوم مستمرين بتظاهراتنا واستنكاراتنا لتأسيس حكومات فاسدة نتيجة المحاصصة. هذه الحكومات التي أفقدت العراق سيادته وأفقدت العراق اقتصاده، لا صناعة لا زراعة، حتى الثروة النفطية ما استفاد منها الشعب العراقي. أنا ما سمعنا في دولة العراق من يوم اللي تأسست لها اليوم أكو تناكر تهرب نفط والسلطة موجودة وحكومة موجودة. هذا دليل على أنه لا سلطة ولا حكومة موجودة ولا أمن ولا أمان بهالبلد. مع الأسف الثروة النفطية بددت من خلال جولات التراخيص الفاشلة اللي أنشأها وأسس لها الفاشل الفاسد حسين الشهرستاني، وانت بآخر عمرك راح تلحقك لعنة العراقيين، وأغلبكم الكتل السياسية راح تلحقكم لعنة دماء الشهداء ولعنة العراقيين. مثل ما بالتاريخ اليوم نلعن دول محتلة ودول استعمرت البلدان وشخصيات سياسية دكتاتورية هيمنت على بلدان وشاعت بها القتل والإجرام، انتو مثل ما ذولاك ملعونين راح تلعنون يا هاي الحكومة وأحزابها. أنتم أنشأتم حكومات فاسدة تولدت أو ولدت من كتل فاسدة وولدت من أحزاب فاسدة. احنا لحد الآن مطالبنا قائمة، لحد الآن نريد إعادة الوطن، استرجاع الوطن، نريد تعديل الدستور، نريد إلغاء المحاصصة التي هيمنت وولدت ثقافة الفساد. ثقافة الفساد مستشرية بين المسؤولين، ما يستحون. بلد فقدتوه صناعته وزراعته وسيادته، بلدي إن بلا خدمات بلا ماء بلا كهرباء بلا صحة بلا تعليم، شنو وجودكم؟ آخر شيء الكاظمي يتبجح يقول أني كافحت الفساد وحاربت الفساد وقدرت أقضي على الفساد. يا فساد القضيت عليه، وهي صناعة نايمة وتعيث بها أحزاب الفساد والتجار. الآن وصلت لها بيعها أراضي، راح يسووها أراضي تجارية حتى يجون مستثمرين يبنون عليها وحدات سكنية ما تخدم العراق ولا شعب العراق. احنا طبعا طالعين مظاهرة، أو هي الحقيقة مو مظاهرة، هي الشمعة الثالثة لانبثاق ثورة تشرين. انبثقت في ظل هذا الوضع، البلد المزري، بلد الأحزاب والاستئثار بالماء العام وانعدام الخدمات تماما، لا كهرباء ولا ماء، وفوق هذا وذاك هناك سرقات، وسرقات منظمة وتقوم بها الذي يدعون أنهم هم قائمين على البلد وإدارة البلد. لا، هذول هاي الطبقة السياسية expire وانتهت صلاحيتها وانتهت، يجب أن يغادرون العراق حيث كانوا، وعلى المحاكم وعلى القضاء أن يتخذ دوره في محاسبتهم وإعادة الأموال المسروقة ووضعهم خلف القضبان الحديدية. الإرادة للشعب، والشعب هو الذي يختار الحكومة. هذه الحكومة وهذه الطبقة السياسية فقدت كل مقومات البقاء، والبلد وضعه مزري جدا، بطالة وانتشار للمخدرات وللجريمة وللسلاح المنفلت والاستيلاء على الممتلكات العامة دون أي رادع، لا من الذي يدعون أنهم قائمين على السلطة ولا من ضمير عندهم. الشعب قال قولته في قبل 3 سنوات، والآن تشرين مستمرة ولا يمكن أن تتوقف، هي في ضمير كل العراقيين، الرفض موجود، وإن شاء الله التغيير قادم بهذه الأصوات الوطنية الحرة التي خرجت حامل هذا الهم العراقي. البس حلقتي قناص ومخاط كشختي جيبوا لقاط وغرفة اخشاب. من شبابنا في ساحة التحرير والمحافظات المنتفضة في الجنوب، نحييهم ونحيي الجمهور اللي طالع اليوم خارج بهاي المظاهرات، والشفاء العاجل للجرحى جميعا. اقول انا يعني قرة عين السياسي اللي يسمع اكو خيمة مال طلاب يقعدون بيها، قرة عينه السياسي اللي يقول انا سياسي مدرسة. خيمة قرة عين السياسي اللي يقول انا سياسي وكتب ماكو، قرة عين السياسي اللي يقول انا سياسي والتصحر وصل الى البصرة، قرة عين السياسي اللي يقول انا سياسي وقانونه ماكو بالمستشفى، قرة عين السياسي اللي يقول انا سياسي وقاعد بالمنطقة الخضراء وشبابنا كلها عاطلة، قرة عين السياسي اللي اموالنا تطلع منها من العراق تذهب الى الخارج الدول الاقليمية، قرة عين السياسي. ما شنو الفعل السياسيين؟ اعطيني في جملة واحدة هم نفسهم خلي يجاوبونا بالتلفزيون، شنو هو اللي قدموه للشعب العراقي غير القتل؟ احنا اليوم واقفين اجلالا وتقديرا واكراما الى شهدائنا. نفس الذكرى مال 25/10/2019 اللي راحوا بها شبابنا استشهاد حوالي ما يقارب 800 شهيد، والجرحى ما ينعدون والمغيبين هم ما ينعدون، من عصابات الحكومات اللي حكمت البلد لحد هاي اللحظة من 2003، وهاي احنا هسه 22، يعني 20 سنة حكومات فاسدة، حكومات حرامية، سرقت البلد، نهبت العراق، قتلت اولادنا، قتلت اطفالنا. هسه تتباوع المي حتى قطعوا علينا ايران، ابشرك المي هسه مو ايران، والمي هم قطعوا علينا، والشمال يوميا قاصفينه. الحمد لله والشكر حكومة، وهسه جايين على اسناد انتخابات هم بيناتهم، لطموها منا ومنا، سووا انتخابات وجابوا رئيس وزراء. بقى اذا تبقى المحاصصه حبيبي، المحاصصه احنا ما نريده، ما نريد محاصصه، ما نريد احزاب، ما نريد ميليشيات، ما نريد كتايب مسلحة، نريد بلد، نريد وطن، نريد العراق، هذا العراق العظيم، هذا العراق اللي بيه شرفاء، بيه وطنيين يحبون بلدهم. ما نريد كل شيء، نريد الصحة، نريد التربية، نريد التعليم، يعني نريد مستشفى بيه خير، نريد تعليم بيه خير. اخي العزيز، ذاك اليوم دا يصورون طلاب قاعدين بالقاع، ماكو رحلات، ماكو زين. هي هاي شو تحصل من حكومة تابعه الى ايران؟ شو تحصل من غير الدمار والخراب؟ انت الكاظمي منصرف قلت راح اطلع الشهداء دماءهم من هذول القتلة، وينكم؟ وينك انت من عندهم هذا الحكي؟ بس مجرد تصرف حكي عن الناس، هذا مو صحيح من عندك. انت رئيس وزراء العراق ومطلوب من عندك ان تخدم العراق، انت ما خدمت العراق وانما دمرت العراق. يعني شنو الشهداء تروح ما حد يعرف عنهم شنو، بس طلعت دم هشام الهاشمي الله يرحمه، زين، وجبت لك ضابط ملازم اول قلت هو هذا القاتل، وما ندري مصيره شنو هو المصير هسه ماله، هذا شنو الحكم ماله؟ اذا صحيح انتم تحكمون طلعوا بالتلفزيون، صدام حسين طلعتوه بالتلفزيون محكمة، هذول هم طلعوه وقولوا هذا حكم الرجل، هذا قتل، هذا حكمه. احنا شو نريد من عندكم؟ انت هسه رحلت من عندها، ما ظلت لك وما دايمت لك، بس نقول لك انت ابد ما حكيت الصحيح ويا العراقيين، ومستحيل سولف السالفة تنفع العراقيين. انت قلت وقلت وقلت وما نفذت من هذا القلت ابد. خرجت هذه الجموع لاستمرار الازمة السياسية بالعراق، خرجت لتغيير الاحزاب والميليشيات الذي استبدت على مصالحها وعلى أعوانها، وعدم الاكتراث للشعب العراقي ومطالبه البسيطة الذي لا يريد فقط الحقوق وكرامته. اليوم احنا نشوف هناك قبل أيام مواطن عراقي سرق 3 تريليون عراق وبدم وبسرقة رخيصة جدا. هذه 3 تريليون رقم مرعب ومخيف. هذه يمكن هي بعض الشعب اللي خرج هو المتقاعدين والعاطلين والخريجين. يمكن لماذا هذه الأموال مغلقة؟ لهذا الأموال محصورة في المنطقة الخضراء، وعدم الانتباه للشعب العراقي وعدم الاهتمام للشعب للاحتجاجات والمطالبة بحقوقها. إذا هناك ثورة عارمة، ثورة عظيمة سوف تكتسح المنطقة الخضراء بأكملها وتعيد ويكون ولادة جديدة لحفظ كرامة الشعب العراقي. لقد سرقها قبلهم نوري كامل 100 تريليون دينار عراقي، سرقها بفترة وراح 100 تريليون، مو ذني 3 تريليون حتى يضحكون علينا بيهن. الآخر مدير مكتب هيثم الجبوري يسرق 3 تريليون يلزموه بالمطار، يعني 4 تريليون، 3 مليار دولار، يعني 4 تريليون و500 مليار دينار عراقي. وين ذمتكم؟ وين ضميركم؟ هاي المناسبة عزيزة وأليمة بنفس الوقت لما نستذكر شهدائنا. هاي ساحة التحرير، الساحة المقدسة، أن ساحة الأحرار، وبكل ركن من أركانها سالت دماء شبابنا اللي خرجوا من أجل رفعة الوطن ورفعة الشعب. مع كل الأسف اليوم من خلال وكالتكم أريد أوصل رسالة قاسية للشعب العراقي وخصوصا شعب بغداد. يعني مع كل الأسف يعني شعب بغداد 10 ملايين يخرجون منه، بس احنا مظلومين. يعني الشعب العراقي هل مرفه؟ الشعب العراقي هل عايش كريم؟ وخصوصا شعب بغداد يعني وجاي يشوفون يوميا مقطع الطرق وهاي وراعبتهم. يعني ما اعرف ليش هالاجراءات الامنية، احنا كانما ساحة حرب، بينما تشرين ان شاء الله انتصارها ونهايتهم هي بسلميتنا ان شاء الله. الصورة اريدها نظيفة مضروبة عكس حبيب هاي. صح اليوم على فوق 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 السيارة، لا صعب فوق السيارة، انزل هاي حبيب. فوق السيارة انزلها، عوف كل شيء انزلها. حكومة إدارة سافلة، حكومة قمعية، حكومة القتل، انه شنو؟ انه سلطة، وعنده 200 مليار جوا، وسلاح وفصائل 50 فصيل، شو يسوون بالعراقيين؟ مو كافي؟ طلعتوا راح لكم 2 تريليون دولار. ليش؟ راحت هذا العراق، هذا العراق شوفوه، اكو واحد فينا، اكو واحد فينا متمكن، اكو واحد يقدر يطمن على عيشته الشهر. شغلنا بشكل يومي، نشتغل اليوم حتى نعيش، وهم واولادهم يتساعدون على السيارات فراري وانواع السيارات وانواع الفلل وانواع البيوت بخارج العراق وبتركيا وبكل مكان. ليش؟ ليش ما هذا شعبكم يا سرسريه؟ شعبكم جوعان، شعبكم عطشان، صحراء صار العراق. رحنا للموصل، قالوا الموصل زينة. رحنا شفنا الجانب الايمن، اولاد النعل دافينهم 900,000 واحد. اذا انت مو مهني وما تعرف تشتغل زين، ليش تسوي هيجي؟ الموصل خربه، اللي ما عنده علاقة بالضرب والعصائب ما يبطل مشروع ولا تنقلب الدنيا. اجينا الى الاف الهليكوبترات، الاف الدوانم من ربيعة الى تكريم. نحن ثوار تشرين نرفض هذه العملية السياسية البائسة وهؤلاء السياسيين الفاشلين الذين قتلوا العراقيين ودمروا العراق وسرقوا العراق وانتهكوا سيادة العراق. نحن نرفض هذه الطبقة السياسية وندعو العراقيين الشرفاء إلى الثورة ضد هذه الطبقة الحاكمة الفاسدة التي قتلت العراقيين وانتهكت حرماتهم وبددت ثرواتهم وانتهكت سيادة البلد. طبقة فاشلة عميلة لا تصلح أن تقود العراق. طبعا هو ناس تسأل ليش طلعت ساحة التحرير؟ شنو السبب تواجدكم ساحة التحرير؟ هاي الناس صار لها 19 سنة وراح يصير 20 سنة مضطهدة، حقها مسلوب. هذا الشعب عنده إرادة بالتغيير، لذلك كل اللي اجوا يحكموا العراق هم اجوا بتوافق الاحزاب مو بإرادة الشعب. محمد شياع السوداني حال حال اي واحد اجى حكم، سواء القبلة او البعده، ما راح نشوف شيء من الاطار ولا القبلة ولا الوراء. لذلك رسالة للشعب وللحكومه، رسالة للشعب وطلعوا نصروا هاي الناس. ممكن تشرين تكون مرحلة بالحياة، انتفاضة، اخرجوا صنعوا ثورة حتى نقول تشرين انتفاضة مهدت الى ثورة، هذا المفهوم الحقيقي. ورسالة الى الحكومة، عمركم ما راح تراجعون نفسكم ولا راح تشخصون اخطائكم. اتمنى يكون واحدكم عنده اراده وينزل للشعب. انتم مو تمثلون الشعب؟ تعالوا نزلوا للشعب تمثلوه. ليش ما تقدرون تنزلوا له؟ ما تقدرون تنزلون مطعم شعبي، ما تقدرون تمشون بيناتهم، لان انتم حرامية وقتلتوا الشعب، فتخافون الشعب يعتدي عليكم. راجعوا نفسكم واخطائكم، جلدوا ذاتكم، شوفوا انتم ايش قد غلطانين بحق هاي الناس، ترى هاي الناس تستحق ان ترتاح. واذا بقيتوا على هذا اصراركم صدقوا يجي يوم راح يقتلعكم الشعب من جذوركم. لا تتصورون ساحة التحرير صارت جميلة بهاي الأرضية، وهاي ساحة التحرير جميلة بالزهور اللي سقطت بها 800 شهيد. تبقى هذه الساحة محل احترام وعز وكرامة، وتبقى أحد الذكريات الأليمة بحق الشعب العراقي، وراح تبقى الدماء هنا. ايش ما غسلتوها؟ صوت الشعب يوصل كافي نعيش بدل، صوت الشعب يوصل كافي نعيش بدل. سلم الموصل، سلم الموصل، المالكي وربعه، المالكي وربعه. والفاتحة الى روح ابني محمد حربي، استشهد يوم 14/2/20 في ساحة التحرير. اللهم ارحم الشهداء، الله ارحم الشهداء، اللهم ارحم الشهداء. ابني طلع يطالب التعيين، يطالب بحقوق الشهداء والمساكين والارامل والايتام، فرصة عمل، الاصلاح، شوف الكاتب، نعم، البنى التحتية، من مكان الى مكان، فرصة عمل، حكومة موحدة، حكومة عادلة تفتح مجال لفرصة العمل، حقوق الإنسان. والله أرحم الراحمين، اللهم ارحمنا وارحم موتانا وارحم موتى جميع المسلمين والمسلمات، وارحم شهداء العراق كافة. قد يعتقد البعض أن 25/10 ذكرى لثورة احتجاج تشرين منذ عام 2019، لكن الثورة مستمرة لم تنقطع. فعلا إنها ثورة تاريخية، فلا بد أن نستذكر 25/10 هي انطلاق الثورة الحقيقية لتشرين. اليوم نجدد العهد لشهدائنا ولشعبنا ولجماهيرنا أننا رافضين لهذه الطبقة السياسية الفاسدة، طبقة المحاصصة والتوافقية التي تتفق على سرقة موارد الدولة وتتفق على سرقة ثروات الشعب. كل العراقيين الأحرار مطالبين بموقف تجاه هذه الحكومات المزيفة، حكومات السرقة والقتل والتضليل. نحن اليوم نجدد العهد لشهدائنا ودماء الثورة، ونجدد العهد لشعبنا اننا رافضين لهم ما دمنا متواجدين في ساحات الاحتجاج. الثورة مستمرة مهما كانت، وزخم الثورة مستمر. رحم الله شهداء ثورة تشرين والخزي والعار اللي قتلت المتظاهرين. يوم 25 جينا هنا انه نبين موقفنا ضد قتلة ثوار تشرين، ولحد الان ما حد كاشف قتلة ثوار تشرين، وقتلة ثوار تشرين الكل يعرفهم، مو كشف، هو مو كشف، هي محاسبه، لان الكل يعرف قتلة ثوار تشرين هم من هم قادة الاطار. قادة الإطار دول هسه اللي جاي يشكلون حكومة يردون باكر أو عقبة ولا راهي، هم قادة الإطار التنسيق يردون يشكلون حكومة، وهم قتلة المتظاهرين، منو قيس القزعلي، هادي العامري، فالح الفياض، أبو فتك، الغيرك، القادة كلهم هم قتلة المتظاهرين. نريد محاسبة قتلة المتظاهرين، مو كشف، لا، لأن نعرفهم. نريد محاسبة قتلة المتظاهرين. وبهذا اليوم رحم الله شهداء ثورة تشرين، والفاتحة على روح شهداء ثورة تشرين. صفاء السراي، أحمد مهنا وغيره من الشهداء كانوا هنا، هواي كانوا من الشهداء، لكن بهذا اليوم افتقدناهم، لكن ارواحهم موجودة، ارواح شهداء ثورة تشرين موجودة هنا، روح صفاء وروح رهام وروح عمر سعدون وروح عمر فاضل، وارواح الشهداء جميعا موجودة ويانا، وننتصر وناخذ حق الشهداء شهيد ان شاء الله. هذا الحكي باكر اليوم اذا انسحبنا. ساكتوا ليش؟ تريدوا.